أهلا وسهلا بكم في قناة جمال بينو. موضوعنا اليوم هو طرد الأفارقة من دولة الجزائر. العالم بأكمله يعلم واقع الجزائر المزري، وهذا الواقع جعلها تعود لأصلها الحقيقي وتطرد الأفارقة من بلادها، فهي لا تجيد سوى عملية الطرد، كما أنها تبرع في ذلك. والأسباب التي جعلت من الحكومة الجزائرية تقرر طرد الأفارقة من بلادها هي قلة الشيء، فهي تعاني من النقص في مواد الغذائية، وتعاني من النقص في عدة مجالات أخرى، وهذا ما جعلها تقرر طرد الأفارقة من بلادها. زيادة على كل هذا، فهي تحمل حقدا تجاههم بسبب اعتراف أغلب الدول الأفريقية بالصحراء المغربية، وهذا ما زاد الطين بلة بالنسبة للحكومة الجزائرية. والسلام عليكم ورحمة الله.